الدرس الثالث: الأعمال المنزلية والتنظيف. أنظف الأرض. أنظف الأرض. أنظف الشباك. إزالة الغبار. أنظف السجادة. أمسح الأرض. أتسوق. أرتب. أرمي القمامة. أنظف الطاولة. أرتب الطاولة. أنظف الحمام. أضع الأطباق. أنشف الأطباق. أغسل الأطباق. أنشر الملابس. أغسل الملابس. أفرغ الأطباق. أرتب السرير. أطوي الملابس. أكوي. أغسل السيارة. أسقي النباتات. أبدل الملاءة. وأطعم الكلب. الغسيل والتنظيف. سلة الغسيل. تجفيف الملابس. غسالة. مشبك تجفيف. حبل الغسيل. منظفات الغسيل. دلو. طاولة الكي. مكواة. إسفنجة تنظيف. سائل غسيل. ممسحة. منفضة الغبار. ملابس. إسفنجة. مبيض. سائل تنظيف. تلميع. فرشاة. مقشة. مكنسة. كيس قمامة. سلة قمامة.